السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم يا البنات معايا يا العذرات في قناة حيل وأفكار سلمى، trucs astuces et idées de سلمى. لو لأول مرة راكي تشوفي فيا حبيبتي المشاهدة، اشتركي في القناة فضلا وليس أمرا طبعا، وفعلي الجرس ليصلك كل جديد بدون أن تنسي like طبعا. voilà دوكا ديك البنات، حبيت نرحب بخياتي وحباباتي الجدد معايا في القناة. نقول لهم مرحبا بكم في بيتكم الثاني بين خياتكم، ونشكركم كثير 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 الشكر على دعمكم وباش على دعمكم ليا bien sûr، parce que كاين بزاف بنات بزاف خياتي التحقوا اخيرا في القناة، يعني كم هائل. مرحبا بكم، هادشي اللي يزيد يحفزني ويزيد يدعمني باش نقدر نزيد نمد لكم وصفات كتر وكتر، وصفات يعني عن طريقتي اللي نشارككم بها، وان شاء الله تكون مفيدة لكم وان شاء الله تعجبكم. voilà donc اليوم البنات نبداو بحول الله. اليوم جبت لكم وصفه سهلة وخفيفة وصحية 100%. donc هاد الوصفة تلائم الكبار كما انها تلائم الصغار، الاطفال الصغار، لانها غنية طبعا بالفيتامينات. نقدر نقولها هي عبارة عن سلطة او مقبله، كما تحبوا قولوا لها سلطة او مقبله. donc نبداو على بركة الله بالمقادير، نبداو بالمقدار الرئيسي طبعا. كما راكم تشوفوا هنا عندنا البرغل، هذا البرغل. دوك نهضر لكم على البرغل وشنو هو. هكذا هنايا عندنا بصل، كنت وجدت لكم كلش من قبل باش الفيديو ما يكونش طويل وما تملوش. معني توبه تحبوا تشوفوا بسلامتكم. يلا قلت لك عندي البصل قطعته مربعات، عندي طماطم ايضا قطعتها مربعات، هنا عندي فلفل حلو قطعته ايضا مربعات، كان عندي زيتون شللته وقطعته des rondelles كما راكم تشوفوا، عندي لهنايا جلبانه البازلاء راهي congelée بصح معليش دوك نشللها ونغليها شوية باش يدخلها الطياب باش نسرع التفاعل ما نفورهاش. عندي لهنا ذره، حبوب الذرة، عندي هنا معدنوس وخلطت له شوية تاع النعناع، لا عفوا سمحوا لي، عندي لهنايا plutôt الحشيش، حشيش مقطفه وخلطت له شوية تاع النعناع، وهذا هنايا عندي المعدنوس، عندي بواطه تاع ال thon، بواطه تاع ال thon والملح طبعا نسحق الملح في الاخير، هذه في الاخير نسحق الملح، حبه قارص، فلفل اسود، ونسحق زيت الزيتون. voilà donc البنات انا واش نروح ندير، نروح نشلل هاد البرغل ديالي، نشللو 3 تشليلات، نشللو 3 خطرات، ومن بعد كي نشللو نجوز نروح نغليه. je préfère نغليه باش نسارع العملية باش نزرب شوية. هو من الافضل تفوروه اللي عندها الوقت واللي قاعدة ولا ماذا بها تفوروه كيما تفور الكسكسو، تفورو 2 fois 3 fois قسم يدخلوا شوية، يعني faut pas يكون يلصق حتى ينطلق، parce que هذا البرغل يعتبر كيما الارز، نقدروا نقولوه كيما الروز، يعني يطيب كيما الروز، تغليه ولا تفوريه كيما حبيتي. انا دوكاتي كان حنشللو باش يطيح منه كامل هذاك الغبار تاعو، ونروح تاني نغليه في الماء. voilà نغليه ونزيد نغلي تاني البازلاء تاعنا هيا. ومن بعداتيك كيما راكم تشوفوا شللت البرغل ديالي 3 fois، شللته مليح وانا حطيته يغلي، رايح يفيض لي نقصرو شوية. voilà قلت لكم انا حطيته يغلي، نهسو حتى كي يدخل الطياب كي الروز، تشوفوا بلي يدخل له الطياب تمتم يدخل له الطياب البنات، ما تطولوش عليه تمتم يدخل له الطياب. donc voilà وهنا راني حاطه البازلاء ديالي، الجلبانه تاعي كيف كيف راهي تغلي قسمه يدخل لها الطياب، باش من بعد تيك نجوز نكمل لكم المقبلة ديالنا. voilà يا البنات هنايا البرغل تاعي راه طاب كما راكم تشوفوا، شوفوا كيفاش تنفخ ليه، تنفخ وكيما الروز او تنفخ تخلو الطياب كيما راكم تشوفوا. وهنايا الجلبانه تاعي البازلاء كيف كيف راهي طابت. دوكا تيك نجوز نخلط كلش، ندير un mélange باش تولي سلطه. هنا نجيب un récipient تاع الزجاج، bien sûr يا البنات، بالكو ديروا البلاستيك يضحكوا عليكم، على بالهم ما عنديش انا récipient تاع الزجاج. عندي récipient تاع الزجاج وعندي ليانات تاع البلاستيك. Voilà، راني نقصر برك البنات، ديروش عليا. Bon voilà، donc قلت لكم نحكموا هاد le récipient، نديرو فيه البرغل تاعنا، Voilà، نحطو كامل البرغل تاعنا ونخلطو كامل المكونات اللي عندنا لهنا. يلا بسم الله، نديرو البازلاء، نزيدو الطماطم، تجي وصفة سلطة أو مقبلة رائعة رائعة وصحية كما قلت لكم 100%. نزيدو حبوب الذرة، voilà، نزيدو البصل. تحبوا تنقصوا وتزيدوا واش تحبوا، même ديروا الخضر، ديروا الفواكه سمحوا لي صايمه، تحبوا ديروا الخضر، تقطعوا زروديه رقيقه، ديروا بطاطا، علاش لا لا، كل واحد واش يحب. زيدوا المعدنوس، اكو شايفين على المكونات، معدنوس، وهنا قلت لكم حشيش مقطفه مع شوية نعناع. Voilà، واش تحبوا تزيدوا واش تحبوا تنقصوا. S'il vous plaît, s'il te plaît, tu peux me donner une cuillère? 20 000. 20 000, c'est mieux. Cuillère à café ou là? Une petite cuillère. Voilà, هكذا. او الزوج تاعي هو واش دير في الهاتف. الطون نخلطو هكذايا، نخلط الطون تاعي، نزيد معاه، نرمي جميع المكونات اللي عندي. والبرغل البنات هو نوع من انواع الحبوب الكاملة، هو عبارة عن قمح كما يقول لك يحصد قبل ان يتم الجفاف، غني بالفيتامينات، غني بالكربوهيدرات والالياف والبروتينات. Voilà كما راكم تشوفوا هاد المكونات كامل نخلطها غير بالعقل. Voilà، شوفوا شحال يجي شباب، يجي ما شاء الله معمر بالالوان، الوان كثيرة. وديروا له كيما تحبوا تزيدوا ديروا له شوية توم، وماشي شرط ديروا كامل المكونات اللي درتها انا، تقدروا تنقصوا تقدروا تزيدوا. انا زدت هذا الشيء كامل باش يكون كما يقول لك غذاء صحي. تقدروا ديروا fromage des cubes، تقدروا ديروا واش تقدروا ديروا تاني، تفكروني اني نسيت كاع المكونات. ديروا المهم واش عندكم في داركم، في البيت تاعكم، في فريجيدير، حاجة اللي عندكم تقدروا ديروها. كيما الخضرة حاجة باينة، soit تفوروها soit تغليوها، كيما الخضرة كيما القرعة، البطاطا، الزروديه، تقدروا même ديروا cornichon تقطعوه des واسمو هذاك الخيار، علاش لا لا، تقدروا تقطعوه ثاني des les câpres. واش عندكم نتوما في البيت ديروا. ونقول لك ثاني هاد الطبق اللي هو البرغل هو جيد ومناسب جدا لمن يحب اتباع نظام غذائي صحي كيما الريجيم، يحب يدير le régime parce que تحسي بالشبع كي تاكليه. وعندك ثاني الفوائد تاعو، هو عنصر اساسي لصحة القلب، مليح اللي عندهم القلب، المريض بالقلب طبعا، ومليح للضغط اللي عنده la tension. هنا نزيدو فلفل الكحل، قلب اللوز، هنا نزيدو فلفل الكحل، نزيدو الملح، Voilà، ونقطعوا حبه تاعنا تاع القارص. نقطعوا حبه القارص ونعصروا لها عصره قارص. Voilà، نديروا لها القارص هكذا. البنات تحبوا ديروا la vinaigrette ولا تحبوا ديروا كيما انايا؟ Je préfère دوكا كاني حابة ندير، مانيش حابة ندير la vinaigrette، راني حابة ندير زيت الزيتون. تقدروا ديروا la vinaigrette. Voilà، نرفد ندير زيت الزيتون تاعي، يعني الكمية اللي تحبيها ولا الكمية اللي تسحقيها. L'essentiel يكون مشمخ، يكون يزرق مشمخ في الفم، ما يجيش ناشف. انا هنايا درت له القارص درت له القارص وزيت الزيتون عفوا. هذا ما كان. تحبي ديري la vinaigrette ما كاش مشكل، تقدري ديري la vinaigrette. Voilà، ونكملوا نخلطو. ولي كي تحبي كي تحطيه في الطبق تاعك، ولا شفتيه مخصوص الزيت تاع الزيتون ما كاش مشكل، تقدري تزيدي. Voilà، قلت لكم كما قلت لكم البنات باللي هاد البرغل قلت لكم باللي هو عنصر اساسي لصحة القلب، مليح اللي عنده السكر، مليح تاني للناس اللي يحبوا يديروا الريجيم، محسوب ما فيش سعرات حرارية كثيرة. كذلك اللي عنده السكر في الدم هو يحبط السكر في الدم، يعني اللي عندهم مرض السكري، وكذلك يقوم بدعم عملية الهضم، la constipation التي تقي من الإمساك. مليح la constipation، يسقم كيما نقول لك يريقلي لك الهضم ديالك. Voilà، ومهم تاني لصحة العضلات كيما الجلد، صحة العضلات الجسم، الجلد والشعر والى اخره. Voilà يا البنات، هنايا راني كملت المقبلة تاعي او السلطة تاعي. هاي لك في صحن التقديم كيما راكم تشوفوا فيها، مليئة بالالوان، les couleurs، شوفوا شحال شابين. كما يقول لك حنا العين تاكل قبل الفم، déjà هكذا كي تشوفوها هكذا بالالوان شهي. ان شاء الله شهيتكم في الجنة. انا راني حابة دوكا ناكلها، انا جوعتني. ان شاء الله شهيتكم في الجنة. Donc voilà البنات، تحطوها على شكل مقبله هكذا في تبيسيات صغار، ماشي شرط يكون تبسي كبير ولا لازم تبيسيات صغار، parce que تنتكل على شكل مقبله او على شكل سلطة كيما نقولوا حنا، كيما la salade de riz، كيما la macédoine، تنتكل هكذايا. Donc voilà حبيباتي، نكون كملت معكم الوصفة تاع اليوم والفيديو تاع اليوم. ان شاء الله ينال اعجابكم حبيباتي، ان شاء الله يعجبكم، اكيد ان شاء الله يعجبكم، على بالي بلي يعجبكم وما تندموش عليه. سيوه وخلوا لي تعليقاتكم، ردوا لي الخبر ولا عجبكم ولا لا لا. نقول لكم حبيباتي اشتركوا في قناتي فضلا وليس امرا، وكذلك ما تنساوش تفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، وما تنساوليش ايضا like. Voilà حبيباتي، يعطيكم الصحة ونقول لكم الى وصفة مقبلة ان شاء الله. الى اللقاء وصحة فطوركم.